أهلا وسهلا بكم أعزائنا المشاهدين أينما كنتم في حلقة جديدة يقدمها لكم يمن انفورميشن سنتر. حلقتنا لهذا اليوم من رحلة مع الفن اليمني سنتحدث فيها مع ضيف قضى 30 عاما من عمره في مسيرة الفن، شارك في العديد من الاحتفالات الوطنية والاحتفالات كذلك الخارجية. ضيفنا لهذا اليوم الفنان محمد فرحان، وكذلك معنا ضيفنا ابنه الشاب الفنان أحمد محمد فرحان. أهلا وسهلا بكم. أهلا وسهلا. في البداية خلينا نتكلم معك أستاذ محمد فرحان. 30 عام من المسيرة في الفن اليمني وفي الاحتفالات كذلك الوطنية والخارجية، حدثنا عن هذه 30 السنة من الفن. والله 30 العام هذه كانت من أحلى الحاجات الفنية، يعني أحلى شيء يعني كانت، والحمد لله. يعني شاركت في مهرجانات في اليمن وخارج اليمن مع عدة فنانين، مع الأستاذ أبو بكر سالم الله يرحمه، أحمد فتحي، وعدة فنانين يعني كبار الحمد لله. يعني 30 العام هذه إيش أعطت محمد فرحان؟ والله أعطت محمد فرحان، جابت أحمد. يا سلام. جابت أحمد، مش أحمد بس، كمان أحمد. اللي عرفته إنه عائلتك وأسرتك فنية. أي الحمد لله، أحمد وإيهاب وأيمن وأكرم، ومعي ولد صغير برضه اسمه محمد برضه فنان يعني الحمد لله. يعني ما شاء الله كلهم يعني أولادك عازفين وفنانين نفس الشيء. عازفين. إيش أهم الآلات اللي بيعزفوا عليها؟ أحمد يعزف العود، إيهاب إيقاع ما شاء الله، وأيمن برضه عازف إيقاع، أكرم عازف رق دف. يعني جميل الحمد لله. طيب نقدر نقول أنتم بتروحوا أعراس وكذا، هل بتروحوا كلكم كفرقة واحدة أو إنه كل واحد بيروح في مكان مختلف؟ بعض أوقات نخرج مع بعض، وبعض أوقات أنا أخرج مع فنانين أخرى، مع الأستاذ محمد الجنيد يعني برضه ما شاء الله مع بعضهم. وهذا بعض أوقات إذا في عرس مع أحمد أخرج معه يعني، وإيهاب وأيمن إذا في فنانين أخرى يروحوا مع فنانين يعني. أحمد، نقدر نقول إنه الفن يعتبر مصدر دخل للإنسان خصوصا في ظل الأوضاع اللي إحنا بنمر فيها، هل بيعتبر الفن أو مجال الفن مصدر دخل أحمد؟ لا، مش مصدر دخل، يعني لازم جنبه يكون في حاجة شغل آخر. أكيد. ليش طيب مش مصدر دخل؟ ما هو في الدول الأخرى بيعتبر الفن مصدر دخل كثير من الفنانين. لا، يعني عندنا المصدر الفن مش مصدر قوي للدخل. إمكانياتهم برا إمكانياتهم. إحنا عندنا إمكانياتنا في الفن مش بسيطة جدا، بسيطة جدا الإمكانيات. ما فيش التشجيع هذاك اللي يشجعك الواحد يا والله ما شاء الله. يعني عندنا هنا فنان عازف إيقاع، عندهم العازف الإيقاعي. أيوة مش مهم يعني نقدر أقول لك هذا بس برا عازف الطبال، نقول الطبال المصري. الطبال المصري فين يعني؟ أيوة عندهم فين؟ بس عندنا يقول لك عازف إيقاع. عازف إيقاع ما هو يعني ماشي. ممكن نقدر نقول إن الأجور اللي تعطى للفنانين ليست كافية على قد ما بيبذلوا من مجهود أو على قد ما بيعطيه من عمل. أنا عندي شوفي، أنا بالنسبة لي ونظريتي أنا، الفنانين يخرجوا عراس مبالغ الحمد لله. يعني الفنانين اللي بيغنوا قصدك. أيوة. بس لا، عند عازف الإيقاع يعطي له يعني لا يحدد 15,000 10,000، لكن يعني الحمد لله. لكن أنا عندي الفنان لما يأخذ مبلغ كبير يجيب للعازف يا أخي يجيب له 20,000 30,000. العمل هو عمل تكاملي يعني. أكيد الفنان ما بيغنيش من غير عازف الإيقاع. أنا أقول لك مستحيل أمام الناس كلهم إذا يسمعوا العالم كله يسمع عازف الإيقاع ولا عازف العود. عازف العود إذا ما في جنبه عازف إيقاع ما بيعطيش، مش فنان. صحيح، مش فنان. لو يكون حتى فريد الأطرش مش فنان. صحيح. مش مكتمل، حتى خصوصا في الأعراس. خلي فنان يجي في الأعراس بعود لحاله مختلف، ما في مستحيل. مستحيل. لكن لما يكون إيقاعيين معه يعني يحيي العرس، تكون في نشاط. وأنا أتمنى من الفنانين يعني ينظروا نظرة حلوة للعازفين الإيقاعيين المبتدئين، يعني اللي هم الحين بادين. طيب أستاذ محمد، إيش الشيء اللي نقدر نقول إنه لمسته أو الفرق ما بين الفن، يعني أنت لك 30 سنة من مسيرتك الفنية، إيش الفرق ما بين الفن قبل كذا 5 6 سنين 7 سنين والآن؟ فرق كبير. كانوا الفن من أول يعني كنا نتمنى لو في جلسة
او سمره يعني زي ما يعني سمره يعني نتمنى يعني نجلس حتى للصباح ايوه نغني وندردش. ذا الحين يأذن المغرب قد نقلق الشي يروح خلاص ما عاد فيش الروح. ايوه الروح مش موجوده. ما فيش الروح يعني حتى لما تجلسي مع ناس ما فيش الروح الحلوه هذه يعني. الفن يعني تغير الفن، اي انسان يتغير الفن معه. احمد، ايش الصعوبات اللي انت واجهتها في مسيرتك الفنيه؟ والله الحمد لله الآن صعوبات قليلة مش كثيرة الحمد لله. طيب هل واجهت صعوبة مع نظرة المجتمع للفنان؟ أو ما واجهتش هذه الصعوبة؟ إنه في ناس يتقبلوا وفي ناس يمكن ما يتقبلوش هذه النظرة. الحمد لله الحمد لله، غني الألوان كلها وأيدها الحمد لله. جميل. صنعاني تعزي حضرمي لا حقي الحمد لله. لا ما شاء الله على أحمد يعني متمكن الحمد لله. نقدر نقول إن أحمد تجاوز محمد، يعني الابن تجاوز الأب أو لا؟ مدري. لا لساتك يعني ما وصلت لما وصل له الأستاذ محمد. لا إنسان عاصر كثير من قديم، عاصر الفنانين الكبار، سمع الفنانين الكبار. مش معاصر الفنان، يعني يحتاج لك الكثير حتى تصل إلى ما وصل له الوالد. إن شاء الله بيوصل. لكن إن شاء الله بإذن الله. إن شاء الله يوصل، وأي فنان مبتدئ إن شاء الله يوصل للقمة بإذن الله. إن شاء الله. إن شاء الله. حابين نسمع كذا أغنية مع بعض وحابين نسمع عزفك أستاذ محمد. إن شاء الله. إن شاء الله.
السلام عليك. أحمد، إيش الشيء اللي أنت أخذته من والدك؟ والله الأخلاق والفن خلينا نتكلم على الفن. أكيد أخذت شيء من والدك، يمكن نعم. الاجتهاد، الزمن، الحضور في المواعيد. طيب، الموضوع الحضور في المواعيد، هل بتلاقوا مشكلة مثلا في إنه جميع الفنانين أو جميع العازفين بيجوا في وقت محدد، أو إنه ضروري الوقت مهم. طبعا في الحالات ضروري الوقت، ثنتين ثلاث الوقت مهم. طيب أستاذ محمد، هل حصل معك موقف معين إلى الآن ما زلت تتذكره؟ والله حصل لنا موقف أنا والأستاذ عبد الباسط الحارثي، وإحنا رايحين معنا عرس في كوكبان. خرجنا من هنا من صنعاء، طلعنا فوق السيارة وقال لي طلع العود فوق السيارة. أنا طلعت، ما وصلنا لا المهم لا كوكبان لا هنا بيت العرس، يقول لي خرج أجيب العود فوق السيارة. أخرج أشياء فالعود مش موجود. نسيت العود؟ نسينا العود في البيت في صنعاء هنا. احنا في كوكبان من غير عود. قلت له كيف الحال؟ قال لي نروح لبيت والده هناك في كوكبان. أخذنا عود حق والده ورحنا العرس. يعني كان موقف محرج يعني، لكن قدرتوا تتجاوزوا. أكيد الحمد لله. أكيد. الحمد لله. طيب، حدثنا عن المهرجانات الخارجية. أكيد شاركت في مهرجانات. شاركنا الحمد لله، أسبوع الثقافية مع الفرقة الوطنية في الوزارة هنا الحمد لله يعني، وشاركت يعني مع مهرجانات عدة مهرجانات يعني. طيب، احكي لنا عن نظرة الناس أو الغير يمنيين للفن اليمني. والله شوفي، الفن اليمني مرغوب في كل العالم يعني. الفن اليمني فن روح فن يمني، تمام. لكن بعض الأوقات يعني كذا يكون في صعوبة يعني كذا في. طيب، ايش يحتاج الفنان اليمني علشان انه يظهر الفن اليمني بشكل جميل، او يبين ان الفن اليمني بهذا الجمال؟ الفنان يشتغل الإعلام، إذا في إعلام يظهر الفن اليمني. يعني أنت تقول دور الإعلام مغيب يعني في إظهار الفن اليمني؟ أكيد. إذا ما فيش إعلام ما فيش فن. شوفي في الخليج يوما 3 أيام لو هو إعلامهم قوي. الإعلام قوي لكن عندنا ما يفعل 20 سنة. يركزوا على الحفلات، نقدر نقول على الجلسات والحفلات فقط في أي مناسبات أو الأعياد. أيوة. غيره ما فيش. احنا عندنا في اليمن هنا اذا في حفله كذا يعني، اذا في مهرجانات، اذا في ولا اعراس، اذا في عرس راح واحد طلب الله في العرس يعني. لكن هناك يعني شغالين نشاط اعلامي صحيح. هنا ما يعني ما فيش الاعلام مش قوي عندنا. ان شاء الله بيكون يعني ان شاء الله القنوات اللي طلعت الان ان شاء الله يعني ان شاء الله باذن الله تعالى. أستاذ محمد، الجيل الشباب الجديد الآن بتشوفه بيميل إلى الفن التقليدي القديم أو إنه بيميل إلى الفن الحديث؟ اللي شوفي بعض منهم ماسكين التراث، بعض منهم يعني يجددوا كذا حركات. أنت مع التجديد في مثلا الأغاني القديمة؟ بس تجديد بأسلوب. تجديد بأسلوب. كيف يعني بأسلوب؟ بفن بأسلوب يعني كذا، مش يعني أغنية تراثية يفعل لها مدري إيش، يعيد توزيعها من جديد ويضيف لها أشياء بس وتضيع. تقدر تقول إنها تضيع النكهة. تضيع النكهة، اللحن القديم يضيع خلاص راح. لكن لما يفعل له حاجة بسيطة كذا زي الملح ما تفعلي في الله. أيوة، إذا زاد خربت. إذا زاد خرب خلاص ما تقدري تاكلي، مغص راحت. لكن لما يكون في حاجة بسيطة تستطيع أن تتقبلي. صحيح. تتقبلي. احنا على ما اذكر يعني زمان كنا من اول، انا كنت اخرج مع فنانين زي فؤاد الكبسي، نخرج كنا مخادر في تهامه. تمام. كنا نخرج ايقاع واحد انا والفنان مخدره. ايوه. ونقوم مخدره كامله. الان الحمد لله يعني ما شاء الله الفنان يخرج مخدره عنده 6 ايقاعيين. هل بتشوف ان هذا الشيء كويس يعني؟ نقدر نقول انه غطى شيء او اضاف شيء او انه لا؟ اضاف شيء، نكهه حلوه. نكهه حلوه يعني، نكهه حلوه جدا يعني، نشاط للفنان والمخدره يعني، الحمد لله تمام يعني حلو. جميل.
هل بتشوف إنه مثلا الإيقاعات الآن أو كثرة الإيقاعات أضافت شيء للفن، أو إنه نقدر نقول إنها شتتت تركيز المستمع؟ لا المستمع الآن يعجب السرعة، سرعة الإيقاعات، سرعة الإيقاعات في الأغاني اللحجية في هذا، يعني بالإيقاعات يعني تستمر. نقدر نقول تغير ذوق المستمع شوية، يعني فيما قبل كانوا يحبوا مثلا البطء أو الرزانة في من أول كان إيقاع واحد، يعني يقول الجلسة السليمانية هذه قال هذا. الآن سرعة الإيقاعات للرقص في المخادر هذه، للرقص ولا هذا يعني. الفن متجدد، يتجدد مع الزمن. نعم. ويتجدد مع كل أكيد. جيل وجيل أكيد. آخر. أكيد. رأيك بالفن الجديد يا أحمد، الراب وهذه الأشياء الجديدة؟ والله أنا أشوف الراب حاجة كويسة يعني، جميلة. ودحين في فكر يعني يخلط الراب في الأغاني العربية، يعني صنعاني وراب، يعني حاجات وفكرة جميلة. طيب كلمنا أحمد عن المعاهد الموسيقية. في عندنا مشكلة في توفر المعاهد اللي بتعلم العزف على آلات متعددة، وكذلك الفنان حتى لو حابب إنه يطور، فنان مبتدئ أو شاب مبتدئ حابب يطور من مهاراته نقول الصوتية، للأسف ما بيلاقيش معاهد. نعم، ما فيش معاهد في البيت الموسيقي، يعني ما فيش هذاك الأقسام المجالات، يعني إيقاع، يعني صوت، في عود، في ذاك. بس نقدر نقول إنه ما بيعطيش القدر الكافي للشخص المتعلم يعني. أكيد. طيب المشكلة فين بتكمن؟ يعني نحن ما فيش إلى الآن، يعني من 30 سنة نقدر نقول، هل كان من قبل في معاهد تعلم الموسيقى أو لا؟ كان من أول زمان، كان في المركز الثقافي، بعدين ما عاد استمروش يعني في المعهد. فتح الأستاذ فؤاد الشرقبي بيت الموسيقى واشتغلوا، يعني يدرس هناك فيهم كمانجات. بس المشكلة ما فيش تدريس إيقاعات، ما فيش. إنه بعض الشباب كله هواية، بس كله هواية ما فيش يعني. طيب قبل ما نختم أستاذ محمد، رسالة حابب تقدمها لكل المشاهدين اللي بيتابعوك الآن؟ أنا والله أحب إنهم يمسكوا التراث اليمني، والعازفين يعني يكون مش بالسرعة هذه، يعني يعني يشوفوا كيف الحمد لله، يعني بيكون إن شاء الله خير إن شاء الله. طيب قبل الختام حابين نسمع شيء منكم وبعدين نختم. يلا.
الأفكار فرح الشجر ساعة نزول المطر فرح الشجر ساعة نزول المطر يا نجمي يا سامر يا نجمي يا سامر سامر فوق المصلى كل مو محبوب ومالي الله يا الله يا الله. يا سلام. في ختام حلقتنا حابة أشكرك أستاذ محمد فرحان، وكمان أشكرك أحمد، وإن شاء الله نتمنى لكم التوفيق في مسيرتكم الفنية. وفي نهاية رحلتنا الفنية لهذا اليوم نشكركم متابعينا على حسن المتابعة، ولاقونا في حلقات قادمة. إلى اللقاء.